بقيتو تابعينا تجراو علينا صاحبي في هاد الشمس هادي. حق البار الحق ها هما جراو علينا. الله ما خدمنا. سير شوف شريطة. كساني ويوا موخة عيا نلقهوي ويوا نكندوي ويوا وخذ الزين ولا تعاد بشي لا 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 وخذ الزين ولا تمع مشي لا لا كساني ويوا. علاش محمس لهاد الدرجة؟ ولكن دايزة دايزة دايزة، مكاينش مشكل دايزة. ايوا واش الدري والدراري تاع الطباب كاع، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد، story time جديده. عييت انا كل نهار كنصور فيديو، عييت الدراري صافي بركه بركه. 5 الفيديوهات اللي حنا في النهار، هذا هو ال story time الخامسه. بركه الدراري بالله، اقسم بالله لا يا الدراري والبنات. هاد story time هادي ديالي ما ديال حتى واحد، story time ديالي انا اللي طرا لي هاد الستون هذا، وغادي نعاودو لكم. حمقنا السلطه المحليه، خلاوها لي كما شفتوا في العنوان، حمقنا الكابران. تقول لي شكون هو الكابران؟ غادي نشرح لكم ال plan كامل كيفاش داير. قبل ما نبداو ما تنساوش واحد ال like، واحد ال commentaire، بارطاجيو ال plan مع العشرين. وصلوا 20,000، وصلوا 20,000 قبل ما يخرج رمضان. ونبداو story time. نبدا ال plan. كنت غادي باش نجيب الحريره. تقول لي هو انت كيفاش في داركم كيديروا الحريره؟ الوالده حنا عندنا في ال secteur ما عرفتش واش كاملين زعما كاع المدن ولا كاع السكاتير كيديروا هاد ال plan هذا تاع كيديروا واحد الخيمه، فهمتي؟ plan كدير واحد الخيمه وفهمتي اللي بيمشي زعما يجيب الحريره ولا مثلا دوك الزوافريه وكذا، وفهمتي اللي ما عندهاش راجلها ولا اللي مثالي المراه، فهمتي شي واحد يتيم ما عنده لا مولا با كيمشي كيفطر تما. مثلا انت ما درتيش مثلا الحريره كتاخدها، فهمتي كتمشي كتاخدها وكتجيبها للدار، واذا ما كتكونش مساليه صايب داكشي اللي قدالي عليه في الطبله، فهمتي الحريره كنمشي انا كنجيبها في ديك الخيمه وكنجي، فهمتي عادي. فانا واحد النهار كنت غادي نمشي للخيمه، جبت الحريره، فاش راجع تلاقيت مع واحد الشوج كيهضروا بحال هكا، وقفت عليهم سلمت معاهم. ملي تيقول لي لا لا راه خدامه صاحبي خدام، اليوم مالكم؟ لا والو راه عاد. تيقول لي يلاه معايا الفيرما. كاينه فيرما؟ قال لي انت ما كدير والو في رمضان؟ قلت ليه لا. قال لي تخدم بلاصتي؟ قلت ليه فاش؟ قال لي الفيرما. الفيرما تاعش؟ قال لي ديال الفرومباز. انا ما عرفتش شنو هو فرومباز ديك الساعه. قلت ليه فرومباز؟ قال لي فرومباز. قلت ليه ما عرفتش اودي. قال لي غتمشي حتى تما غادي تعرف داكشي كيفاش داير واش بتحرك. قلت ليه راه غدا مع 5 الصباح، المهم غادي نصيفط لك النمره ديال واحد العشير، كان تيقرا معنا. قال لي راه غادي فهمتي معايا امتى يقول لك امتى يدوز ال transport باش تطلعوا كاملين باش تمشيو. قلت ليه صافي. رجعت للدار في الحريره، قلت للوالده ولد راه نخدم فيرما. قالت لي سير دبر راسك، ما كندير والو ما كندير والو، فهمتي سير اصاحبي الله يسخر. فطرت بحال هكا مع الدار، فهمتي مشيت تستميت مع العشران كدا، ديك شويه 12 الليل كيصوني العشير. واحد العشير كان تيقرا معايا طارق، اللي كاس خويا طارق من هذا صوني. قال لي انا شاف 4:30 تكون حضر كنطرا، صافي 4:30 غادي نخرج عند كنطرا. ودابا الدراري مع غادي ماشي ولاد ال secteur، فهمتي plan ولاد واحد ال secteur خار سميتو الدور الصفرين. وانا ما عرفتش بلي هادي واحد البدايه، فهمتي دابا انا وين نخدم، ولكن ما عرفتش بلي راه وعلاش تابعنا. قلت لي وعلاش تابعنا؟ بدا نعاود لكم ادركم على راسكم. قصيت داكشي خاصو يتقصى، فهمتي باش ما يجينيش الجوع. مشيت 4:30 خرجت مشيت حضر القنطره، تسني واحد شويه جا داك ال transport ركبت معاهم. اقسم بالله راه طلع واحد ال minibus طلع، وتنقول لك غادي للخدمه اول مره، فهمتي وانت ما عارف والو على داك الفرومباز. وصلنا الفيرما بحال هكا، بقاو تيقول الدراري الجداد هنا طاطا، فهمتي ديك الهضره داكشي قانوني، فهمتو plan. اصلا ديك الفيرما اللي مشيت ليها مزيره، انا ما عرفتش ال plan كيفاش داير، مزيره فهمتي غير مزيره، ما عرفتش تنتبع عليها سميت مولاها الله ينعلي الوالدين في النار. انا نقولها لهم انا المنبر الله ينعلي الوالدين في هذا النار، غادي تعرفوا في الاخر علاش. اما الفيرما بقيت غادي مع دوك الدراري وانا تنعرف فيهم، داك العشير اللي قرا معايا ماشي ولد ال secteur، العشير قرا معايا مع الدراري، فهمتي ما تنعرف ما فهمتي تنشوفهم ولكن ما تنعرفهمش، فهمتي plan. بعد علينا واحد الساعه ولا 40 دقيقه تمشي، فهمتي ولكن تنعرفوهم حتى كان تيجمعنا واحد ال lycée، فهمتي كيجمعنا. حيت حنا دابا راه باش تعرفوا حنا راه ماشي ولا secteur ال lycée ولا، حنا راه 7 السكاتير كاملين كنتجمعوا في واحد ال lycée، باش تعرفوا بلي راه الدوله راه من الاخر 7 السكاتير كاملين كيلعبوا في terrain واحد، باش تعرف بلي راه الدوله راه حمام. 7 السكاتير كاملين كنتلاقاو في نفس الحمام، باش تعرف الدوله بلي راه فين اخويا كيمشيو هاد التيرانات هادو، فين اخويا كيمشيو هاد المدارس هادو. وريني الضربه، وريني الضربه، ورينا اخويا المخطط، وريني ال plan، وريني ال plan، انا بغيت نشوف ال plan اخويا واش هكا كان غيخرج هادشي، فهمتي؟ حيت واعي اصاحبي ما يمكنش. و terrain اصاحبي دايرين عليه 7 السكاتير، حمام دايرين عليه 7 السكاتير، بزاف اصاحبي. ماشي ارض كيقول لكم ديروا في هادي terrain، كتهزوها كتقطعوها على شحال، ما عرفت شحال نتوما، كل واحد كيبني فيها دار، بزاف هادشي على النصب اصاحبي. 20 بحال ما هكا مشينا ديك الدلتا على ما اظن كيقولوا ليها، حيت باقي تنسد على سميتها، تلقى bâche بحال ما هكا وفيها ريبونا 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 ريبو، شجر طريق شجر طريق شجر طريق شجر، فهمتي؟ هادي هي الدلتا. راه نكون غنصور لكم، فين نكون صورت لكم داكشي، نلوحو لكم، نوريكم شي فيديو. الدراري مشاو direct حتى يقلبوا على السيبورات ودوك الصنادق وداكشي والكارطون، فهمتي؟ مشاو كيجريو تيقلبوا، انا ما فاهم والو. ها واقف جاني عندي واحد الكابران، اقسم بالله الا الطف كابران شفتو في التاريخ، بقى ندعي معاه سير اخويا الله يسهل عليك. غير اول مره تشكيت، زعما اول مره شي قلت لي هذا اول مره واش كيتسغيت واش كيدوي، واحد الريبون مقند هي في القلب مضرب، سيد السيبورا ديال الكارطون هاد الباركيت من كاش كيتسغيت، هي زعما هز السيبورا ديالك والكارطون ودوك الباركيت وكذا وجينا قلت لي صافي. قال لي كنت خدمت غير، قلت لي قال لي زعما كنتي خدام هنا، قلت لي بلا ما نشرح لك كيفاش، قلت لي لا بلا ما تشرح لي انا راه ما عمري خدمت، وسير توكل على الله. قلت لي كفرون بحال ما كيتفيدي، قلت زعما هادي ما طيباش، درت لي كفرون الاخرى حتى هي كتفيدي، درت الاخرى حتى هي كتفيدي، ما عرفتش كيفاش نفك داكشي من الشجره. واش داك العدو ما ولد؟ هاد واحد العشيه اللي جاي معنا في مينيبيس، كنا وياه كيكونوا وجهنا مزادي وآيا الشجره هكا وجهو مزاديين. جا كيفاش ال plan ديال هادي؟ قال لي كيفاش؟ قلت له راه ما عرفتش كيفاش نتفاهم الشجره. قال لي نوريك، قال لي كتبجغ عليها من الجناب بحال ما هكا وكتخرجها، فهمتي؟ دابا هادي كدير، فهمتي؟ باش تعطيك هاد الديكور هذا اللي غادي تشوفو في هاد التصويره هادي. مع شرح لينا المره الاولى قلت لي صافي هو هذاك، مشيت عطيها الشجره كنديرها كتفرد كتفرد. اش هو هادشي؟ دابا حنا كنخدمو من 7 الصباح 6:30 بحال هكاك 7 حتى الوحدة في رمضان، 1:30 في ديك الفيرما، والشمس كطنطن، وفهمتي؟ وراه ماشي في داخل المدينه ولا راه واحد الشايحه ما عرفت سميتها، باللفاع وكواكس مع السميه تسمع اللفاعي ويا ربي السلامة. بحال فهمتي وليت كنعرف فهمتي تنجني بحال ما هكا، ولكن طلع على حتى الريبو ديالي تدير هكا يبان لك 77,000 حبه مفرتته وخمسه اللي كاينين في الباركي. جاني عندي الكابران دار ديك هكا في داك لتحت ويقول لي رئيس الطرميط زعما واش عيتي؟ قلت له ودي عيميك، ويقول لي سنفو سنفو، فهمتي زعما ارتاح ارتاح. قلت لي ماني؟ قال لي قنقن نعس نعس. قلت لي بصح؟ قال لي بصح رقن. قلت لي الله يحفظك، وانا نزلت الكارطه تاعي وانا نتكا. اكبر سلاخ المعزي في المغرب، بنادم خدام وشمس متكي، سلاخ المعزي قال لي ما خدام خويا دايزه الشعريه. النهار داز هكاك، خرجت اليوم داك 7 الباركيطات ما كامله حتى صندوق، فهمتي زعما بحال عرض تسويقي باش راه وجد ليا الغدا. قلت الغد ليه بحال ما هكاك داز النهار عاوتاني عادي، الغد ليه الثالث عاوتاني عادي. النهار الرابع غيطرا واحد ال plan كاع ما حتى واحد ما ضرب لي الحساب، لقيت بحال ما هكا خدام بحال ما هكا، وقدامي واحد الدري كبير، ومورايا داك الدري كيقرا معايا، وكاينين الدراري اخرين، دروا الدراري بحال ما هكا بيناتنا، فهمتي باش تنسي الوقت الصاد. بس واحد يقول لهم اجي انا عييت صافي اصاحبي، جمعت الفلوس باش نشري planche صافي نحبس دابا. نيت كانت ديك الساعه 11:30، قال لي انا نحبس ما فيها باقي لي كملت حتى الهدف. بداو تيقول لي الدراري سير سير لا مشيتي انت، قلت لي اليوم حتى حنا غنمشيو. انا فهمتي مع النهار الرابع هما سابقيني، انا غير النهار الرابع ديالي فهمتي بغيت نكمل نخدم. مشى لي الدري بيشري planche عند الكابران، هو يقول لي صافي عيد بين نحبس. قال لي علاش؟ قال لي صافي جمعت فلوس تاع ال planche ديالي انا، خلصوني انا هاد السوايع هادو حتى 11 صافي بركه. قال لي سير الاداره شوف واش يديروا معاك. مع سمع الدراري مشى للاداره وهو يقول صافي حتى حنا عيينا، فهمتي كلشي بدا تيقول عيا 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 كاملين. مشى داك الدري اللي كان قدامي، داك الدري اللي قلت لكم كبير فهمتي مقطوع باينه في داك النهار مقطوع، مشى للاداره. بقيت خدام انا وشي دراري قلال، شويه كنسمعوا والله ما عطيتيني رزقي تنضرب يدي بالله. واش تقول؟ قلت هكا عباد الله، شهد علي هو يدير لي ديك الصح دي في خاطر ناديه ضربه بينوكسه، ويبان لك الدم تيخرج بحال هكا وهكا عباد الله كيجلخ في وجهو بالدم. شكون هو هذا اللي ضارب يدي؟ داك خونا اللي كان قدامي، الفيرما كامله كتجري ما الا غير ما الا غير، الكابرانات بيناتهم هكا عباد الله وتيزنان. قلت انا داك الدري قلت ليه مالكم؟ قال لي ما بغاوش يعطيونا رزقنا هذا والله تنضرب حتى انا يدي. قلت ليه خلاها يديك اش بغيت تضرب، صافي تضرب خليه هو ضرب يدي صافي بركه. كيبان لك الدم تيسيل الصاد فهمتي تيسيل هكا عباد الله شهد عليه ضربني. فهمتي، بلا حليل الباطل تمعني طر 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 تيصفرونا كيخبرنا صافي سالات الخدمه، كلشي يخرج كلشي بحال ما هكا كيخرج صافي كلشي كيخرجوا العيالات فهمتي. وداك النهار زايد سرقه ديال ال framboise فهمتي، حيت الا بديت تخرج ال framboise كيجي واحد العساس كيبدا يقلب لك الكارطه كيدير هكا فهمتي، plan قاس ال barquette هو هذاك ما قاسهاش هو هذاك فهمتي. ولكن بهكا كيخرجوا ذاك النهار والعيالات كلشي شفر، ورمضان كلشي شفر الفرومباز، كيقول لك رزقنا هذاك واكلنا في رزقنا حتى حنا نديو ديالو. خدنا بحال ما هكا لقينا واحد ال tuyau غسلنا به فهمتي، حيت خرينا ذاك النهار كانت الشمس vraiment باش الدراري حبسوا، كانت الصهد ديال بصح. خرجنا بحال ما هكا بدينا كيتشكى الميني بيس، واحد شوما عليكم هاد الدراري هادشي اللي درتو لينا، وشكون هذا اللي ضرب يدي، هذا اللي ضرب يدي عاقد هاد التريكو ديالو فهمتي، حابس الدم كدام واحد وصلني لدارنا نقتل شي واحد فهمتي، تقطع هذاك خونا. كيقول لك ما transport واش عندي لك انا راه دا وجهي عليك صبر اصاحبي، تيقول له عطيني رزقيه، هذا اللي جبتيني هنا عطيني رزقي، تيقول لي هذاك ما عندي ما ندير لك، ما عندي ما ندير لك، راه هما اللي تيخلصونا منين نجيب لك رزقك انت. عندنا واحد البلاصه سميتها تيم منصور ولا ما عرفت، المهم حدا بالفعل بدات كيضرب هذاك الباب وخرجني يا وقف وقف وقف، بغيت نهبط انا بغيت نهبط، بدات كيضرب في الباب بحال ما هكا، ويوقفني الميني بيس هو يلحني حوايجو ويتلاحني حتى هو، تيقول ما انا نقتل شي واحد اليوم. وتخيل انت دابا تقطع الحشيشه صاحبي فهمتي، الحشيشه صاحبي تخيل قيدو دوك البراش داك خونا اللي بيشري بلانشا قيدو صدق مدار مع ال patron صدق مرونها وفهمتي. وحنا ساكنين على بعد 170 كيلومتر ولا ما عرفتش على ديك البلاصه، وانت واقف في الميني بيس هبطتي في واحد البلاصه فيها غير الشمس والفاعي مالك اخويا على الحال. رجعت للدار بحال ما طرا والو، رجعنا لغد بينا نخدمو، مع وصلنا نص ديال الطريق فهمتي، وصلنا سيدي بيبي وليت الميني بيس قالوا لي اودي راه ما كايناش الخدمه، راه ديك فيها ما سادة ما تادي فهمتي، حيت وقع شي مشكل البارح خرج الدم ولا يا ودينا شي فيلم اخر وعطينا رزقنا اللي خدمنا هاد 4 ايام مع هادي، وبنا خدام فهمتي 7 ايام 8 ايام 10 ايام كل واحد شحال خدام. مع واحد خونا خدام في ديك الشركه عطانا فلوسنا حيت داكشي بالتقيات فهمتي، بحال هاد الكارت هادي انا خدمتي اليوم كتكسر يقول لي خدمتي اليوم الثاني 3 4 5 عطانا فلوسنا قالنا غادي نرجعو حتى غدا غادي نشوفو شي فيلم اخرى، قلنا ليه صافي يعني مثل ال secteur ويمسح شحال من نمره تاع دوك الدراري اللي ضاربوا وداكشي، ويقول لي اش دير لا كتعرف شي دراري في تسركاو قول لهم لا بغاو يجيو يخدموا دراري نقيين ماشي تاع الصداع، درت بحال هكا بحال هكا كاع ولاد ال secteur فهمتي، ولاد ال secteur دراوش ما كيديروا والو غير كيشفروا صافي. ياك الدراري كاين واحد 5 ولاد ال secteur باغيو يخدموا كذا كذا جيبهم صافي غدا يكونوا عندك. مشيت لل secteur بحال ما هكا تنصيفط للدراري، الدراري كاين الفيرما اللي بيخدم كذا تحرك شويه، قالوا لي صافي الدراري vraiment خدامين ما خدامين، قالوا لي يلاه الليل هاني مشينا لواحد الفيرما اخرى فهمتي، ماشي تاع هذوك الشركه ولا شي واحد الفيرما اخرى ديال ال myrtille، حطيت لكم التصويره ديال ال myrtille هنا، حتى هو ما كنتش عارف كاع الدور ديالو فهمتي، plan هذا ال myrtille هذا كيتشد كيتصدر لبرا كيصاوب منو الشراب، حنا كيعطيونا تما في الماندالين. دابا انا راه ساهمت في المنتوج تاع البلاد فهمتي، دابا تلقى راه شي ميرتيله قطعتها انا وحطها في باركيطه وبهذيك باركيطه مشات لبرا وهي حرقات وانا مازال باقي هنا. يلا باغ سخرية القدر اقسم بالله. هادو 5 دولات ال secteur حنا مشينا لل chantier عاوتاني مع ديك 4:30 بحال ما هكاك، تسنينا ديك الميني بيس تا جات فهمتي، ولكن فيها بلايص خاويين حيت داك فهمتي داك الميني بيس جرى على الدراري، زدنا حنايا فهمتي مشينا. اول مره كنقول لك غنمشيو نخدمو فهمتي في فيرما اخرى وعاوتاني فاكهه اخرى ماشي ال framboise myrtille. هنا غادي تبدا واحد القصه من هنا تبدا ال story time مع الدراري باش نقول لكم من هاد الفيرما هادي غادي تبدا ال story time المقوده. جراو علينا ورجعنا عاوتاني فيرما اخرى وعاوتاني حنا متكين ليهم عاوتاني باش يجريو علينا، ما كاين فاك الحلال بينا الحق فهمتي القواده ديال القواده. وهنا فين تعرفت على داك العشير ديال الشارع اللي اختو كانت فاك كذا. المهم اللي كيقول كيسولني الدراري فين هي ديك story time وكذا، المهم طرا لي واحد السنان déjà هضر معايا واحد الشخص بلا ما نذكرو الشخص باش ما تجيش تقلق ديك، ما علينا نساو يا fan ديالي فهمتي، اي حاجه طال fan راه نشق بنادم كنضحك كان كيتغيا بالدقيقه زعما سيرك سبيت رمضان هذا. جاو عندنا الكابران بقاو كيقولوا لنا زعما كيفاش تجني هادي صغيره بوحدها كبيره بوحدها الخضراء ما تجنيوهاش، اللي مطاشيه بالحمر واللي مجروحه ما فهمتي حتى هي زعما ما تجنيهاش فهمتي، خليها في الشجره ولا تقطعها بها. المهم ما لقيتهاش. فهمتي؟ plan خضراء ما تقيسهاش، خليها راه باقا ما طايبه، فهمتي؟ plan بقاو كيشرحوا لنا، حنا كنديرو ديك نعم نعم، ما راه دراوش كدا ولاد بيت ديال نعم نعم يا مشاو لنا الكبرانات. بقينا كنجيو مستورين. اول نهار اقسم بالله الا كاملين خرجنا واحد، اول نهار كاملين خرجنا واحد. المدة بقاو الدراري كيخرجوا ثلاثة أربعة، فهمتي؟ جوج ثلاثة أربعة، حنا كاملين كنخرجوا أربعة، لا مثلا واحد خرج أربعة، واحد مخرج واحد ولا جوج. الناس هناك حية، وكل نهار كيمشيو دوك ولاد داك الدور الصفرين كيجيو ولاد السيكتور، فهمتي؟ كنعمر. وجا حتى داك العشير اللي كان قال لي داك اللي خلاني نخدم انا بلاصتو، حتى هو جا بيخدم، فهمتي؟ ولينا كاملين العشران، فهمتي؟ ال transport كامل عامرة بالعشران. الصو ديالك، الصو ديالك، واخا الخبرة عباد الله. صار كيجي الكابران تيقول لي وايا والقري بويا، تيقول لي وسير تقوي وايا والقريب ديالك والكابران والكلب والكابران وبرزة والكلب، فهمتي؟ كنسبو ليه كيمشي نيت الكابران. وكنا والله تنعيط لكم المدير بالله وسير سير الكلب سير، فهمتي؟ ما تعرفش شكون تيسب ليه. مثلا شي واحد تيبدا يقول له عندك الزكيل هنا، عندك الزكيل، كيهز بنادم ديالها كيصيفط عليه، كتجي والله يا البراوش ديال ولدك ونحصلك، فهمتي؟ ومرضنا. ايش ديك عمر يقول لك والله ديما يحلق. الله يقرب والله ديما حلقة. ايه قال لي ساعة. داك الكابران ما يدير قال لنا والله يمكن غدا كاملكم غنديوكم للشطابه. الشطابه هي كتشطب الضيط على كدا، فهمتي؟ ثلاثة دريبوات، كل واحد ثلاثة دريبوات. بدينا تقول لي لا لا عافاك لا لا، قالنا غدا كلشي غيمشي للشطابه. انا واش دايرها بالعاني، قلت ليه جينا بحال ما كرينا دايرها بصح. قال لهم هاد ال groupe هذا يمشي للشطابه، قلنا ليه مشينا كنشطبو. اقسم بالله الدراري الا شطبناه غنقول شطبت ريبو ونص، اش شطبت ريبو ونص. الناس شطبو ثلاثة الريبوات، والله الا ريبو ونص شطبت قسما بالله. عيد رمضان اصاحبي وعييت ما كنمولش تشطاب انا حتى ديك الدرجة، وتدري تتشطب من هنا حتى الاكادير مالي عليها. سالاو الدراري كاملين اقسم بالله الى اخر واحد بقي شطبت ريبو ونص، فهمتي؟ الدراري دابا ال plan كيفاش داير، هذا كيتسمى عطش، وقت ما ساليت يخرج، فهمتي؟ الدراري بقاو كيتسناو فيا، جاوني تيعاونوا فيا الدراري، طق طق شطبوا معايا، خرجنا نيت ديمارينا، اتفقنا نيت الخط ليه كلشي يخرج الصندوق، كلشي غادي يخرج ليهم الصندوق. جينا الخط ليه بحال ما هكا، دخلنا الفيرما مشينا كنجنيو نيت بحال ما هكا، تسمع يلاه القريبو ديالك، يلاه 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 القريبو ديالك، بركة من الهضرة. من 7 الصباح حتى 1:30 ولا 1، شحال جينا ليهم صندوق الواحد، صندوق الواحد راه كنجنيو في ساعة، فهمتي؟ normalement فاش مشينا للفيرما الثالثة ساعة فكنا كنجنيو هذاك صندوق واحد، داك النهار كامل جينا لهم واحد الصندوق. تما غادي يبدا الكسل، اللي كيمشي كينعس. اللي كيمشي كيتخبى في الطواليت ما تيخرج، اللي كيمشي كيلعب بارتشي سيوا وشي صاحبو في شي ريبو خار بعيد. هكاك اللعبة زالي، فهمتي؟ في شي قد بعيد في الفيرما، حنا كنتفرجوا في العشابي صغير على الله يجزاك. كديري سنبوله تلصقات فيك ال ticket. لا لا فرحانة بهاد ال ticket، تبارك الله كيفاش كيستقبلوني كذا. فهمتي؟ راه ماشي زعما تنطلق عليكم ولا شي حاجة، والله يا خوتي الا كنتفرجوا في العشابي عادي، زقنا العشابي بالليل دانا النعاس تنتفرجوا فيه دابا. داك الكابران مرضناه ديال بصح، داك الكابران مرضناه ديال بصح، كنا كنمشيو حتى للميزان تحت الصندوق بحال ما هكا، تيقول لك صافي حطو، فهمتي؟ كتحسب بسميتك، كتحط. انا كندير بحال حطيتو كنهزو كنعطيه لصاحبي، صاحبي كيجي تا هو كيحطو كيدير بحال حطو كيعطيه لصاحبي، فهمتي؟ وديزال انت دخلتي جوج سنات، انت دخلتي ثلاثة، انت راه معمرها واحد، فهمتي؟ بحال ما قوي يمشي يعيط على المديرة، اجي المديرة. حنا كنا كنلعبوا بالسيبورات دوك تاع الحديد، ديال السيبور كدير ديك كتسفى على عشير، كتقلب ديك الشجرة، فهمتي؟ مرونينها تما. جاتني هي تقول لها واسوق البراش، واش قلت لكم باقي يلعب بالسيبوره؟ وانا نقول لها فهمتي ما شفتهاش انا، قلت لها اي الدراري كيلعبوا بالسيبوره، فهمتي؟ هما يخراو الدراري الضحك، درت هكا لقاتني انا، درت هكا شفت فيها، فهمتي؟ لقيت انا المديرة تشوف فيها اش هو هادشي، وانا كنبان كبير curly وكذا والشعر انت ما عقلتي على داك السن، اللي شاف قدا كيقول انت راجل ساعة انت باقي بعلوك، فهمتي؟ سكت انا حيت المديرة هادي، فهمتي؟ عرفنا نقودوها، فهمتي؟ بدا يخرج واحد بواحد. قلت ليه جينا بحال ما هكا بغينا نخدمو ما يحبسونا عند الباب، قال لي انت وانت ما غاديش تدخلوا، انا 21 21 3، قال لنا ما غاديش تدخلوا. قلت لهم علاش؟ قال لي كون الدرجة رد عليكم المديرة، بديت نبخري معاهم تما وجيبوا لي رزقانه. عطوني رزقي، انا بيت رزقي وبيت رزقي انا عباد الله، بيت رزقي. العزوه patron ما تيقول سير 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 حتى نهار الكنزه، سير حتى الكنزه ونعطيك رزقك، ولا وبيت رزقي انا دابا صاحبي رزق الله يلعن بوها خدمة كاع، اش درت انا؟ ما درت والو، انا عطوني رزقي. تما ما ربح معاهم خصيه سنين الدراري حتى 1:30 تا جاو عاد باش ديمارينا، فهمتي؟ حيت minibus خاص تسنى الدراري تيجيو وكذا، فهمتي؟ وضربني واحد التصويره في ذاك الخلا، بقيتو تابعينا حتى جراو علينا صاحبي في هاد الشمس هادي، الخلا ها هما جراو علينا. يلاه سير شوف شريط ال secteur. واحد السيمانة ريحت واحد السيمانة بما جراو على ولاد ال secteur كاملين. حنا نشوفو مع واحد minibus اخر وقلنا ليه والله تدينا شي فيرما، قالنا صافي شحال دابا؟ قلنا ليه 20 واحد، قالنا مشينا غنمشيو نخدمو، فهمتي؟ حتى هو يتخلص على داك 20 راس. كيجي بن سرقه وكيدينا سميتو يوسف كيصوب برجليه، تنقول لك الزودياك الزودياك الزودياك. واش عرفتي اش كيدير لل chantier؟ واش عرفتي اش كيدير لل chantier؟ هو بحال الزودياك هكا. حنا متى خدمنا معاه مورا العيد، تيجيب شي ولاد الحي، فهمتي؟ ولاد الاغرو دردور، ولاد الحي ولا ما عرفت. اما الثالثة الدراري اسطورية، حيت هي فاش غادي فهمتي تفرقيعه. الثالثة هذه الصراحة اقسم بالله الا اقوى فيرما، فهمتي؟ هي الاخرى وهي المقوده، باش غادي تعرفوها مقوده دابا نشرح لكم الموضوع كامل. هاد الفيرما هادي حتى هي ديال الميرتين، ولكن عندنا في الاول لما كتع كيفاش حنا راه عارفين كيفاش كنديروا راسنا زعما راه جداد، فهمتي؟ باش ما تبينش لهم بلي راه déjà خدام، حيت اصلا هاد الفيرما هادي داخله في الشركة ديال ديك الفيرما ديال الميرتين الاخرى، فهمتي plan؟ يعني الا بينتي لهم بلي راك déjà عارف ولا déjà كنتي خدام هنا ولا شافك شي كابران فيهم déjà في شي فيرما، تيقول لك انت كنتي تما وهادي طراتي انا، فهمتي plan؟ ما باش ندخل في الديتاي بزاف، صراحة ما كبقينا خدامين. ودابا واحد الكابران تما هو contrôle، هو déjà كان contrôle، واحد الكابران تما déjà كان contrôle، فهمتي plan؟ وحنا ولاد ال secteur ولاد بسرقه وكانوا خدامين معنا حتى ولاد الفرح، كان واحد ال minibus ديال ولاد الفرح ولاد الطواره مزيان، فهمتي؟ بحال قلتي اتحدنا، ولينا groupe، ولينا جوج جروبات مجموعين في واحد القن شي كيعرفوا، فهمتي؟ كنعرفوهم وكيعرفونا، كي كنا كنقراو في المدرسة وحده، فهمتي؟ تنعرفوهم تيعرفوا ال contrôle الخانز واغلب الراس وهكاك وتبع تبع وما عنديش ورقة. بلاتي قلنا ولاد الفرح ولاد بسرقاو والله تنكبتها معاكم في الصيف عاوتاني بلادي، غيطلع عندي شي واحد ما مخلص تفرج، تنقول له واخ ولا انت تربح الثلاجة، واه اللي ما خرج 6 سنين قايع والغدا عنده الشطابه، ولاد الفرح ولاد بسرقاو، فهمتي؟ وكنا كما قلت لكم الدراري قبل ساعة كنا كنخرجوا فيها صندوق، فهمتي؟ يعني 6 سوايع كنا نخرجوا فيها 6 سنين، كندوي معاكم vrai، فهمتي؟ حيت كان ديك الشجر فيه الميرتيل بزاف، ماشي بحال داك الشجر اللي كان في ديك الفيرما الاخرى قليل، هذيك كدير ديك الرخ كتلاح ديك الميرتيل في البطاط غير كتعمر، فهمتوا ال système كيفاش داير؟ الصراحة ماشي الشجر اللي كان زعما كثير فيه الميرتيل. انا نقول لكم كيفاش ال plan، نقول لكم مورا العيد الصغير شكون كندير انا واحد العشية. دابا كانت عندنا كنا كنخدمو من 7 حتى ل 12 ونص، ديك نص ساعة كتغدى فيها، لوحدة ل2 ونص كتكمل الخدمة، فهمتوا plan؟ دابا ديك 12 ل 12 ونص ديال وقت الغدا كتبدا تسمع ديك كلشي كيصفر، يلاه كلشي يمشي يتغدى، كلشي يمشي يتغدى، كيمشي كيتجمع في واحد البلاصة كلشي كتغدى. اش كنا كنديرو انا واحد العشية؟ كنا كنبدا نمشيو كنحبيو في تحت الريبوات، كنمشيو تنحبيو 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 حتى كنفوتو الكابرانات، فهمتي؟ كنمشيو كنحبيو تنخرجو من داك، فهمتي؟ فين كاين بلان كامل تنخرجو منو وكنمشيو للريبوات تنقلبو على الباركيت، كذا صندوق عامر فيه شي تسعود الباطات، كتهزو كتدي كتحطو في بلاصتك، فهمتي؟ كتحشيه تحت الربيع في بلاصتك، كتمشي عاوتاني كتهز شي صندوق لشي واحد اخر كتحطو تحت بلاصتك، الصندوق ما يقطع لنا كنجيو كنحطوه في بلاصتنا، حتى كتبقى ديك 5 دقائق كنمشيو كنتغداو حنا، كتسمعني يلاه رجع رجع بلاصتك رجع رجع كيصفرني، كنمشيو لبلاصتنا عرفتي مع كنبداو بجوج مع كنبداو يلاه كنبدا نجنيو وكواك عباد الله واش واحد دار الصندوق ديالي. انت الكابران وانت اللي ما حضرتيش الصندوق ديالك، انت اللي ما حضرتيش الصندوق ديالك. كاين هنا الشفاره تيقول لي ما عندي ما ندير لك، الغد لي عاوتاني كتب غير رطاطط، كنمشيو كنحبيو كنهزو من السناق الباركيطات ديال بنادم، تسمع وكواك عباد الله خدموني تاني عاوتاني في الصندوق، فهمتي؟ كنخدمو هادوك الحال هادوك الرجالة مكلخين، فهمتوا plan؟ كيكون تلقاه مخرج 70 صندوق باقي طامع في واحد شعبي، خلينا حنا نخرجوا به السادس ولا الخامس، فهمتي؟ بقينا هكاك يوميا يوميا، فهمتي؟ وشكوا فينا حيت حنا جداد، فهمتي؟ حنا جداد ما كانش كيتشفر شحال قبل ما نجيو، احنا فاش جينا صافي ولا كتشفر، فهمتي؟ فعرفنا راسنا غادي يجريو علينا غادي يجريو علينا، ضربنا معاهم الصراحة شي سيمانه بحال ما، فهمتي؟ عرفنا راسنا غادي يجريو علينا، فهمتي؟ اخر يوم هو اليوم. ما غاديش نزيدو نكثرو معاهم باقي حتى اللي بيجي زعما يجي، ولكن راه اليوم فهمتي كاملين نحبسو، كلشي بدا كيقول صافي حنا نحبسو نيت فهمتي، غنخربوها اليوم. من جد الهانداكار كيقول بي تيبول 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 فهمتي، تنقلبوا لهم دوك الشجار كنلوحوهم، والكبران والخنز والكبران والكلب وديالهم والعطوه، نقلبوا لهم داكشي فهمتي. ما خرجنا لهم داك النهار حتى صندوق، مشينا نيت للطواليت، داك الباب تاع الطواليت بحال هكا كنضربوا فيه نيت الدراري ال secteur مازيغان دايرين حلا، بلا طالع فوق الطواليت وتيغني ويجيو البنات غتاكل براحتك وراه تقاودوا. مازال ما سالا، اقسم بالله مازال ما سالا، وتضرب واحد الروبينه وتا داك هنا هو يطيح، كلشي قال واش مات. بدينا كنجريو دد كلشي كيجري كلشي كيجري، جاونا الخبرات الاخرين مالو حتى واحد ما عرف مالو، تيصرفقوا فيه فيقوه نيت. قولوا لي مالك، كيقول لهم شي واحد ضربني بشي حاجة ما عرفت شنو هي. فتناه مع مهم دار لنا في liste فهمتي، liste noire تاع 10 سنين ما عمرنا باقي نخدموا في شي فيرما. هذا الشيء اللي وقع، راه صيفطنا ل le transport قلنا لي بينا نخدموا، قال لنا نتوما ماشي تاع الخدمة زعما على حساب هاد رمضان هذا، غالب الله عليك. ال plan اللي بغيت نقول لكم علاش داك مول الفيرما الاولى الله ينعلي الوالدين déclara بيا في la CNSS، ولا كنتي مديكلاري في la CNSS بلي راك خدام كيديو لك المنحة، داو لي 25000 ريال، الله ينعلك الوالدين. دي 25000 ريال دخلت في الاكتئاب، ما كيجينيش نعس السيمانة. كاين الاخوان في story time تاع اليوم، ما تنساوش واحد ال like واحد ال commentaire، بارطاجيو بلا ما العشرين، يتوب عليكم.